هو انتصار للحوار واحترام التعددية الحزبية. هكذا رأى زعماء الحزب الاشتراكي فوزهم في الانتخابات البرلمانية الإسبانية. رئيس الوزراء خوسيه لويس ثاباتيرو ذهب إلى حد إعلان صفحة جديدة في تاريخ البلاد. الشعب الإسباني تكلم بوضوح وقرر افتتاح عهد جديد. لكن فوز الحزب الحاكم جاء منقوصا، بل وباعثا على الحيرة، إذ لم يظفر بالأغلبية المطلقة، وهو ما سيدفعه إلى مواصلة الاعتماد على مساندة الأحزاب اليسارية والإقليمية. كما أن الاقتراع أفرز نتيجة تؤكد تغلغل نفس الإقليمية في البلاد، إذ حل الحزب القومي الكتالوني ثالثا بعد الحزب الاشتراكي والحزب الشعبي اليميني المعارض. الورقة الأمنية التي فرضت نفسها بقوة عقب مقتل مستشار بلدي سابق في إقليم الباسك ينتمي إلى الحزب الاشتراكي لم تكن الفيصل، وان استندت إليها أغلب القوى السياسية، بل هي السياسات الاقتصادية والاجتماعية التي حسمت الانتخابات. كما أن إسبانيا بدت إلى حد الآن رافضة لورقة التشدد التي لوح بها اليمين خلال الحملة في سياسته المستقبلية مع المهاجرين من أصول مغاربية وإفريقية. إلا أن استمرار اليسار في سدة الحكم لم يمنع اليمين المحافظ من حصد نسبة عالية من المقاعد. أشارت النتائج الأولية إلى أنها قد تبلغ 40%، وهو ما سيمنح الحزب الشعبي مجالا أوسع لتشكيل قوة ضاربة في الصف المعارض. يسدل الستار إذن على انتخابات أكدت عجز اليسار كما اليمين في التفرد بالأغلبية المطلقة دون اعتمادها على ما يعرف بالأحزاب الملحقة، والتي عادة ما تؤول إليها الكلمة الأخيرة في تحديد عمر الحكومات.